نعم. مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ونزعنا أخرجنا ما في صدورهم من غل والشحناء والعداوة والحقد والحسد إخوانا، نصب على الحال، على سرر جمع سرير، متقابلين يقابل بعضهم بعضا لا ينظر أحد منهم إلى قفا صاحبه. وفي بعض الأخبار إن المؤمن في الجنة إذا ود أن يلقى أخاه المؤمن سار سرير كل واحد منهما إلى صاحبه فيلتقيان ويتحدثان، لا يمسهم لا يصيبهم فيها نصب أي تعب، وما هم منها بمخرجين. هذه أنص آية في القرآن على الخلود. قوله تعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم، قال ابن عباس: يعني لمن تاب منهم. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما على نفر من أصحابه وهم يضحكون فقال: أتضحكون وبين أيديكم النار؟ فنزل جبريل عليه السلام بهذه الآية وقال: يقول لك ربك يا محمد لم تقنط عبادي من رحمتي، وأن عذابي هو العذاب الأليم. قال قتادة: بلغنا أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم العبد قدر عفو الله لما تورع عن حرام، ولو يعلم قدر عذابه لبخع نفسه. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 رحمة، فأمسك عنده 99 رحمة وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة، فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمة لم ييأس من الجنة، ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار. قوله تعالى: ونبئهم عن ضيف إبراهيم، أي عن أضيافه، والضيف اسم يقع على الواحد والاثنين والجمع والمذكر والمؤنث، وهم الملائكة الذين أرسلهم الله تعالى ليبشروا إبراهيم عليه السلام بالولد ويهلكوا قوم لوط. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إبراهيم إنا منكم وجلون، خائفون لأنهم لم يأكلوا طعامه. قالوا لا توجل لا تخف إنا نبشرك بغلام عليم، أي غلام في صغره عليم في كبره، يعني إسحاق. فتعجب إبراهيم عليه السلام من كبره وكبر امرأته. قال أبشرتموني أي بالولد على أن مسني الكبر، أي على حال الكبر، أي على حال الكبر. قاله على طريق التعجب. فبما تبشرون
فبأي شيء تبشرون. قرأ نافع بكسر النون وتخفيفها أي تبشرون، وقرأ ابن كثير بتشديد النون أي تبشروني، أدغمت نون الجمع في نون الإضافة. وقرأ الآخرون بفتح النون وتخفيفها تبشرونني. قالوا بشرناك بالحق أي بالصدق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط. قرأ أبو عمرو والكسائي ويعقوب بكسر النون والآخرون بفتحها وهما لغتان، قنط يقنط وقنط يقنط، أي من ييأس من رحمة ربه أي من ييأس من رحمة ربه إلا الضالون أي خاسرون. والقنوط من رحمة الله كبيرة كالأمن من مكره. قال إبراهيم لهم فما خطبكم ما شأنكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين مشركين إلا آل لوط أتباعه وأهل دينه إنا لمنجوهم أجمعين. خفف الجيم حمزة والكسائي وشدده الباقون. إلا امرأته أي امرأة لوط قدرنا قضينا إنها لمن الغابرين الباقين في العذاب. والاستثناء من النفي إثبات ومن الإثبات نفي، فاستثنى امرأة لوط من الناجين فكانت ملحقة بالهالكين. قرأ أبو بكر قدرناها هنا، وفي سورة النمل بتخفيف الدال والباقون بتشديدها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله جل وعلا: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. هذه الآية مثيلتها آية الأعراف، وهي قوله تعالى: ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والنزع هنا له دلالة أن النزع هو القلع، ودلالته على أن المنزوع متمكن، وهذا التمكن له أسبابه. من الصفات والخواطر البشرية التي جعلها الله تعالى من صفات البشر والغل هو انطواء القلب على ما يخفيه صاحبه من مشاعر الكره تجاه غيره، ففيه خفاء. الغل فيه خفاء وإخفاء، ومنه سمي الغلول في الغنائم وفي الجهاد غلولا، لأن الغال من الغنيمة يأخذها على وجه الخفية قبل قسمتها. وفي قول الله عز وجل: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين، فيه وجهان في التفسير رحمك الله. الأول منهما أن من أهل الجنة من يكون بينه وبين أخيه ممن استحقوا جميعا دخول الجنة ما يقع بين الناس من الضغائن والأحقاد، فلا يدخلون الجنة حتى تطهر قلوبهم من ذلك. قد جاء في ذلك آثار، منها ما أثر عن السدي أنه كما ذكره الطبري رحمه الله في تفسيره،
أن أهل الجنة إذا سبقوا إلى الجنة فبلغوا أبوابها وجدوا عند بابها شجرة في أصل ساقها عينان، فشربوا من إحداهما فينزع الله ما في صدورهم من غل، فهذا هو الشراب الطهور الذي ذكر في سورة هل أتى وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ثم يغتسلون من العين الأخرى فيجري الله عز وجل عليهم نظرة النعيم، فلا يشعثون ولا يتسخون بعدها أبدا، كما قال الله عز وجل: تعرف في وجوههم نظرة النعيم. ومن التطهير أيضا الاختصاص الذي الله عز وجل يجريه بينهم قبل دخول الجنة، فيقتص بعضهم من بعض، كما جاء في الصحيح: يخلص المؤمنون فيحبسون، يعني يخلص المؤمنون إلى الجنة فيحبسون على قنطرة بين الجنة والنار، فيتقاضون مظالم كانت بينهم في الدنيا، حتى إذا نقوا وهذبوا أذن لهم بدخول الجنة. فوالذي نفس محمد بيده لا أحدهم بمسكنه في الجنة أدل من منزله الذي كان ينزله في الدنيا. والوجه الثاني من التفسير في هذه الآية في نزع الغل من صدور المؤمنين في الجنة أن الغل الذي سبق تعريفه، وهو انطواء القلب على ما يخفيه صاحبه من مشاعر الكره تجاه غيره، مما يبتلي الله به العباد في الدنيا، فبعضهم يغل على بعض، هذا يحصل. وهذا الغل الذي يكون في القلوب في الدنيا يحصل به الأذى من الذي حصل منه الغل والذي وقع عليه الغل، فكله أذى، والأذى لا يكون في الجنة أبدا. ولهذا ينزعه الله عز وجل نزعا ويزيله، فلا يبقى في القلوب ما كانت تنطوي عليه في الدنيا. فالله عز وجل إذا نزع هذا الأمر وهذا الغل، كما أخبر جل وعلا من قلوب المؤمنين الداخلين للجنة، فإن قلوبهم تكون صافية، لا حسد ولا غل ولا ضغائن، هذه انتهت أزيلت، طهر الله قلوبهم منها. ولذلك أردف الله عز وجل بعدها بقوله: على سرر متقابلين، الصفاء بينهم والمحبة لبعضهم والتقابل، يقابل بعضهم بعضا، حتى إنه لا يقع حسد على من لا يقع حسد ممن قصرت به المنزلة عن صاحبه. يعني أهل الجنة متفاوتون، أهل الجنة متفاوتون في المنازل، فلا يكون بينهم حسد أبدا، لأن الله نزعه. حتى ولو رأى بعضهم بعضا أنه أرفع في منزلته من بعض، فلا يحصل بينهم ما يحصل بين المتنافسين في الدنيا. فإن الواقع الذي نراه يحصل الحسد والضغائن بين أهل الدنيا في منازلها،
فالأغنياء يحسدون الأغنياء. كل ما الإنسان صار في مرتبة تمنى مرتبة أعلى منها وحسد، وانطوى قلبه على الحسد والغل على من كان أعلى منه إلا من رحم الله. هذا موجود وحاصل في الآخرة وفي الجنة. الله عز وجل ينزعه ويزيله فلا يبقى له أثر، حتى لا يكون بينهم تحاسد في المنازل. قلوبهم صافية، هذا الذي كان في قلوبهم ذهب، خلاص انتهى، أذهبه الله عز وجل فجعل قلوبهم صافية، ونزعه وأزاله. وهذا وجه آخر في التفسير، ولعله أرجح الوجهين، والله أعلم. أرجح الوجهين في نزع الغل من القلوب في قول الله عز وجل في آيتين من كتابه، في الأعراف وفي سورة الحجر التي نحن فيها: ونزعنا ما في صدورهم من غل. الله أخبر خبر الصادق أن هذا نزع، والنزع إزالة تامة، وكما سبق يدل على القلع والإزالة التامة بعد التمكن. والله عز وجل لطيف كريم، وهو القادر على كل شيء. قد جعل الجنة نعيمها تام، فلا يحصل فيها تحاسد ولا تباغض ولا ما يحصل في الدنيا، بل الله عز وجل أخبر أنهم إخوانا على سرر متقابلين. فنسأل الله من فضله أن يجعلنا منهم. وقول الله عز وجل على سرر متقابلين هذا أتم لسرورهم، فهم ينظر بعضهم إلى بعض ويتقابلون مقابلة المحب لمحبه، ولا ينظرون إلى أقفية بعض، فليس بينهم تدابر، بل هم متقابلون. كما ذكر المفسرون أنه لا ينظر بعضهم إلى قفا بعض. وقد جاء ذكر التقابل في الجنة في أكثر من آية، في آيات كثيرة في هذه السورة، سورة الحجر: على سرر إخوانا على سرر متقابلين. وفي الصافات: إلا عباد الله مخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين. وفي الدخان: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. وفي الواقعة: على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. وهذا يدل على أن من نعيمهم الذي حباهم الله به في الجنة هذا الأنس الذي يكون بينهم، فيأنس بعضهم ببعض، وكماله بزوال ما في قلوبهم، ما ينزعه الله من قلوبهم من ما كان في القلوب من الضغائن والغل والحقد ونحوه. الغل يشمل هذا كله فيزال، يزيله الله عز وجل، فيكون بينهم المحبة التامة والصفاء والأنس. وهذا معلوم أنه في الدنيا يكون أنس الناس بعضهم ببعض، هذا من النعيم ومن ما يحبه الناس. وكل لذة ونعيم في الدنيا فإن الله يجعلها كاملة تامة في الجنة. وقد روي أن عبد الملك بن مروان، وهو أحد خلفاء بني أمية، يعني ملك وصار له ملك وأنواع النعيم، يتقلب في أنواع النعيم في خلافته، فسئل ما بقي من لذته
سئل الخليفة: ما بقي من لذتك يا أمير المؤمنين؟ فقال: محادثة الإخوان في الليالي القمر على الكثبان العفر، يعني أن هذا نعيم ولذة من لذات الدنيا. فلما كان يلتذ به أهل الدنيا، الله عز وجل جعله في الآخرة أيضا يمتد، بل جعله أعظم في أنه لا يكون في القلوب شيء مما يكون في القلوب في الدنيا. أزال الله ونزع ذلك الأمر، فما بقي في قلوبهم إلا الصفاء والمحبة والأنس، كما قال الله عز وجل: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ففي الآخرة المتقون نسأل الله من فضله أصحاب وأحباب، فكما هم أحباب في الدنيا وإخوة وأصحاب في الدنيا يكونون في الآخرة، لكن يكونون على وجه أكمل، لأن الله ينزع ما في صدورهم فلا يبقى في قلوبهم شيء أبدا. وهذا من فضل الله وإحسانه وكرمه، فنسأل الله من فضله وأن يجعلنا منهم إخوانا على سرر متقابلين. ثم قال الله عز وجل: لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين، يعني هؤلاء الذين من الله عز وجل عليهم بالجنة دخولها لا يمسهم، لا يأتيهم ولا يصيبهم مجرد المس. النصب وهو المشقة والمشاقة التي تحصل، هذا النصب يكون في الدنيا كثيرا. نصب في الدنيا الله عز وجل كتبه في الدنيا، فكل من عاش في الدنيا يأتيه من نصبها وتعبها حتى ولو كان منعما، فالله عز وجل خلقها هكذا لا تصفو لأحد، فيأتي كل أحد من الدنيا ما يأتيه من النصب والتعب. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أما في الآخرة وفي الجنة فإن الله عز وجل يخبر خبرا أكيدا، وهو الذي من عليهم بهذه النعم المتوالية أنه خلاص انتهى النصب، فلا نصب فيها، فلا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين، كما قال الله عز وجل في آية أخرى في سورة فاطر: وقالوا الحمد لله الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أحلنا دار المقامة من فضله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. فالنصب هنا في الآيتين وهو التعب والمشقة التي تلحق الإنسان والتي جعلها الله في الدنيا كثيرا. وقد جاء في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله أمرني أن أبشر خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها ببيت في الجنة من قصب، يعني من زجاج لا صخب فيه ولا نصب. فهذا مما خص الله به هذه المرأة أم المؤمنين رضي الله عنها، الذي كانت لها المواقف العظيمة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول مبعثه صلى الله عليه وسلم، وقد اختارها الله واصطفاها لتكون زوجا للنبي صلى الله عليه وسلم وتقف هذه المواقف العظيمة، فجاءتها البشارة من الله عز وجل
على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. إن الله أمرني أن أبشر خديجة رضي الله عنها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب، يعني ليس فيه تعب أبدا. ثم قال الله عز وجل: وما هم منها بمخرجين، كما قال الإمام البغوي رحمه الله، قال: هذه أنص آية في القرآن على الخلود، يعني أن الله عز وجل كتب الخلود لأهل الجنة كما كتب الخلود لأهل النار. وهذا هو المذهب الذي عليه سلف الأمة، من أن الجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا ولا يفنى أهلها. اتفق السلف رحمهم الله، ذكروا ذلك في كتبهم وفي عقائدهم، في أن الجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان. وهنا قال الله عز وجل: لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. والآيات في مثل هذا كثيرة، قول الله عز وجل: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقال جل وعلا: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال جل وعلا في توبة: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. فالله عز وجل يكتب لهم الخلود، ويؤتى بالموت على هيئة كبش، فينادى في أهل الجنة وفي أهل النار فيتراءونه: وتعرفون هذا؟ فيقولون: نعم، هذا الموت. فيذبح بين الجنة والنار يراه كلهم، فيقال لأهل الجنة: خلود فلا موت، ويقال لأهل النار: خلود فلا موت، خلاص خلود تام. في هذه الحال تعظم حسرة الكافرين، لأنهم يعلمون علم اليقين أنه لا موت خلاص، وأنه خلود أبد الآباد في هذه النار، نسأل الله العافية. واستشهد النبي صلى الله عليه وسلم لهذا بقوله: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. ثم قال الله عز وجل بعدها: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. يأمر الله جل وعلا نبيه أن يعلم ويخبر عباده بأنه غفور رحيم، الغفور الرحيم، وأن عذابه شديد عظيم، وأن عذابي هو العذاب الأليم. وهذه الآية التي تجمع بين الخوف والرجاء لها مثيلات في القرآن، فمن مثيلاتها قول الله عز وجل: إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم، الأعراف. وقول الله عز وجل: حاميم تنزيل من الرحمن تنزيل من الرحمن الرحيم، غافر الذنب، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وقال جل وعلا: ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. هذه كلها
من الآيات التي تجمع بين الخوف والرجاء. والإنباء هنا هو الإعلام والإخبار، وهو أمر للرسول صلى الله عليه وسلم، لأنه هو الواسطة بين الله وخلقه في الإبلاغ، ونص عليه لتأكيد الأمر وإشهاد النبي صلى الله عليه وسلم عليه. والإضافة هنا في قول الله عز وجل عبادي إضافة تشريف وتودد من الله عز وجل، فإنه وصفهم بأنهم عباده، أضافهم إليه. وقد أحسن الشاعر لما قال: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا صلى الله عليه وسلم. فالعباد هنا إضافة تشريف، فالله عز وجل أضافهم إلى نفسه سبحانه، كما أضاف رسوله صلى الله عليه وسلم بوصف العبودية وأضافه إليه بقوله: سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وهذه الآية وهي قول الله عز وجل: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم، تجعل العبد في توازن بين الخوف والرجاء. وقد أشار العلماء أطباء القلوب على الحقيقة إلى أن العبد يكون بين الخوف والرجاء، فلا يغلب أحدهما على الآخر. يعني الرجاء والخوف لا يغلب أحدهما على الآخر، يخاف ويرجو، يخاف ذنوبه ويرجو رحمة ربه. هكذا العبد يعيش هكذا ينبغي أن يعيش ما دام في حياته وصحته، حتى إذا قرب أجله وكادت روحه أن تخرج فإنه يغلب الرجاء، كما قال العلماء رحمه الله، يغلب الرجاء. لماذا قالوا يغلب الرجاء؟ قالوا لأنه خلاص انتهى، ما في عمل، ما بقي شيء، فيغلب الرجاء ويحسن الظن بربه. والشيطان له موقف في هذه الحال، يأتي إلى العبد فيقنطه ويوسوس له، فينبغي أن يدفع هذه الوساوس بإحسان الظن بربه. حتى قال العلماء إن الخوف والرجاء كجناحي طائر. جناح الطائر، الطائر لا يطير ولا يستوي طيرانه في الجو حتى يكون جناحاه متساويين، لا يكون أحدهما مختلف عن الآخر. هكذا الله عز وجل خلق الطيور بهذه الهيئة، ومنها أخذت الصناعات الحديثة، أخذت من الطيور ترى كلها، صناعة الطائرات كلها من النظر في أحوال الطيور وأحوالها. فصار الجناحان لا بد أن يكونا متساويين. ولذلك عبر العلماء أن الخوف والرجاء في حال صحة الإنسان يجب أن يكونا متساويين، لا يغلب أحدهما على الآخر. وهذه الآية لما مناسبتها لما قبلها من الآيات: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم،
أن الله عز وجل لما ذكر الشيطان وذكر بداية الخلق وأن الشيطان تعهد بالإغواء وأنه يريد أن يغوي بني آدم، بين الله عز وجل رحمته بعباده حتى إذا أخطأوا ووقع منهم الزلل فإنهم يتوبون إلى الله ويستغفرونه فيغفر لهم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. ولذلك أثر عن أن الشيطان كان يقول: أهلكت بني آدم بالمعاصي وأهلكوني بالذنوب وأهلكوني بالاستغفار، أهلكتهم بالمعاصي وأهلكوني بالاستغفار. فدواء المعصية الاستغفار والتوبة، والله هو الغفور الرحيم. وتأمل في هذه الآية الكريمة ترى عجبا، فإن الله عز وجل أولا بدأ بذكر عفوه ورحمته وقدمها على عذابه، فقال: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. هذا يدل على أن الله عز وجل يتودد إلى عباده أن يتوبوا، كما قال الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ثم الأمر الثاني في هذه الآية أن الله أكد ذلك بمؤكدات، وهي: نبئ عبادي أن هذه مؤكدة في اللغة، مؤكدة أني، ثم جاء بضمير الفصل للتأكيد أيضا: أنا، هذا تأكيد آخر. ثم ذكر اسمين كريمين من أسمائه الحسنى جل في علاه، وهذان الاسمان يتضمنان وصفين من صفاته سبحانه: المغفرة والرحمة. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. ثم ذكرهما، الأمر الثالث ذكرهما معرفان: أني أنا الغفور الرحيم، ما هو غفور الرحيم، الغفور الرحيم. فالوصف بالتعريف أعظم وأتم وأكمل: أني أنا الغفور الرحيم، فهو وصف دائم تام. ثم أيضا أكد الأمر بأنه أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أمرا تأكيديا، وإلا الأمر في القرآن كله إنما هو من الله عز وجل معلوم، والذي يبلغه هو الرسول صلى الله عليه وسلم. لكن لما قال نبئ عبادي كأنه جل وعلا يؤكد الأمر ويشهد نبيه على هذا الأمر، فيقول: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. وكل ما جاء في القرآن على هذا الوجه، وهو أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقل أو نبئ، فإنه يكون على مزيد التأكيد، وإلا ذكره مجردا كاف، لأنه جاء في القرآن وجاء بالوحي عن الرسول صلى الله عليه وسلم يبلغه عن ربه. لكن لما يأمر الله عز وجل نبيه فيقول قل أو نبئ، هذا يدل على التأكيد. فهذا أيضا من المؤكدات في هذه الآية: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. وقد جاء في الصحيح: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع في جنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. حديث في مسلم. فالأمر يعني
ينبغي أن يكون توازن بين الخوف والرجاء، يخاف العبد ذنبه ويرجو مغفرة ربه ورحمته. فهذا هو الذي دلت عليه الآيات، وأثنى الله عز وجل على عباده الصالحين من الأنبياء يدعوننا رغبا ورهبا، يرغبون ويرهبون ويخافون، فحالهم بين الخوف والرجاء. فينبغي أن نكون على هذه الحال التي الله عز وجل دلنا عليها وأرشدنا إليها، وتكررت الآيات في شأنها كما أسلفت في الآيات المشابهة لهذه الآية التي تجمع بين الخوف والرجاء. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.